يا هلا. سمر، عندي سؤال اللي هو فترة سؤال. إذا سؤال جاف هذا يا إما سؤال تحسسي من ممكن يكون إذا في عندك حساسية أنف وحلق وبنزل مفرزات للحلق والحنجرة بتسبب لك سؤال، أو سؤال جاف تحسسي أو سؤال تحسسي من الحنجرة والأنف كمان مع بعضهم. فهذا عبارة عن سؤال خاصة لفترة الربيع، ممكن يصير سؤال جاف مع سيلان أنفي. بالنسبة للأنف، إذا كان في مشكلة بالأنف، سؤال بالأنف، بدك مضاد حساسية وقطرات كورتيزون. إذا سعلي بس بالحنجرة، يعني سعلي بالحنجرة، بدك تاخدي كمان مهدئ للسعال، مضاد للحساسية، مضاد للهستامين، وكورس كورتيزون أو إبرة كورتيزون هلأ فترة ربيع. هذه شغلة. في شغلة ثالثة، ممكن يكون في ارتجاع مريء عندك، إذا في حرقة أو حمضة، وارتجاع الأكل، ممكن هي توصل للحنجرة وتعمل سعلة تحسسية، تسبب حساسية بالحنجرة، تخريج، تعمل سعال تحسسي. كمان إذا كنت عم تاخدي دواء ضغط، بعض أنواع أدوية الضغط من جديد، يعني صار لك فترة، دواء مثل أدوية الأنزيم، مضادات الأنزيم المحول لأنجيوتنسين مثل ريمابريل، كوفيرسيل، إنابريل، هدول بيسوي سعال جاف كمان سمر. فحسب